خليني نصورك علاه يا وليدي. حنسيو افطار، شوفوا الطابله قدمنا افطار جماعي pour la première fois كبرا. هيا راح نفيلميكم صورت. Good. هو يغرس لك في شعرك. Hello. Better. Wala kang makikita wire dyan. Wireless yan lahat. Bluetooth, pati preno. Tapos ito, battery yan. Mimi. Easy. لا نخلو ايه دخله باطل، access باطل، خلصوا بك الفطور. Mais c'est vraiment génial. زين ديرهم هنا، دير شي X هنا لصقها. Good job. No, it's letter R. هذا ال letter ماما. What is that? كاين another one، خليه يدخل. علاش نحيتلو؟ كاين so many. Letter. الحمد لله وما شاء الله. عندي بزاف نحب نخرجهم مع رمضان، الحمد لله c'est bien. كاش كيف؟ رمضان كريم. It's so lovely to see you. Welcome one and all. وشدة. بزاف هاي قلت لكم باطل تدخلها، و même les spectacles les activités تاع الدراري كلش، à part الماكلة ولا الفطوري تخلصوه. Mais à part ça c'est génial، تقدروا même تجوا تجيبوا فطوركم معاكم. C'est génial Expo City. وداروا هاد ال spectacle بزاف هاي، قالهم c'est quoi رمضان، كاين بالعربية وكاين ب l'anglais. تاع العربية على 9 وتاع l'anglais على 10. ما لحقناش على تاع العربية، يشرحوا لهم شنو رمضان. C'est génial وطريقه جميلة. زين نوضني تخلع من الحس، ولازم نبدل له la couche. نخليه في ميرو مع باباه يتفرج، عجبني قاعد هكا. هاي ديما كي نخرجهم برا مع العشية عم بالي بلي حيرقدوا لي في طونوبيل، toujours ندي معايا des pyjamas. درتو زين في البيجاما تاعو هكا ترقد في الطونوبيل. هاي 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 بس la couche هيا. Même هاد les taxis باطل. Après سقسيتهم علاش ما تكومونيكيوش عليها باللي باطل الدخلة، قالك ما نحبوش نقولوا باللي زعما الدخلة باطل باش يجوهم quality people. Mais vraiment c'est génial، ماشي محلبين لها الناس على بها فرقه. زينونه شنو يدير زينونه؟ انسنا في ميرو فيديو يمسح. روح بالك تعيش قلبي. خلاص خلاص حيحبط. وش نعملي؟ لكم my outfit. هذه تاع ماما تبيعوني. هذه تاع ماما شريتها كي كانت عندي في شريناها في Global Village، voilà هنا في دبي. هي une robe مع الكيمونو تاعها، وهذه تاع ماما وفيها défaut لهنا باش كنتو تشوفوا، هي هابطة بزاف. انا نسيت نكش نطلعها، خلاتها لي ماما قالت لي بدليها لبستها بعد نشيلها وحده. Voilà هابط هذايا ما جايش في la taille، جاي لهنا. نسيت كيفاش نطلعو، ربطتو ما على باليش. المهم انا عجبتني la couleur. هيا.